يا سلام الله منهم لجلي يا جدة يصل، يا سلام الله على الحفل وحضور الحفل، حفلة إبراهيم نسل الشيوخ المحتفل بزواج الله يتم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. أحمده على نعمه التي تترى، وهو الذي خلق بقدرته الذكر والأنثى، وشرع الزواج لهدف أسمى وغاية عظمى. فله الحمد على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. الحمد لله القائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجًا لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أسري به ليلًا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم عُرِج به إلى السماوات العُلى، فرأى من آيات ربه الكبرى، دلَّنا على سبيل الفلاح، وشرع لنا النكاح، حيث قال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوَّج، فإنه أغضُّ للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. صلوا عليه وسلموا تنالوا الأجور الوافية، واستلهموا من ذكره طيب الحياة الشافية. الله أرسله اصطفاءً والدلائل كافية، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، حفلنا المبارك، أصحاب الفضيلة والسعادة، مشايخ وأعيان، أفراد وجماعات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلنا المبارك، ضيوفنا الكرام، أهلاً بكم. يزفها صاحب المكان ومحدد الزمان الشيخ لافي بن عايد الفايدي وإخوانه وأبناء عمومتهم وأبنائهم الكرام. فاضت حناجرهم بالترحيب والسلام، ولسان حالهم يقول: يا ضيفنا، لو زرتنا لوجدتنا، نحن الضيوف وأنت رب المنزل. نرحب بكم ضيوفنا الكرام، قطعتم المسافات، فلكم منا وافر الدعوات. أهلاً، حيا هلا بكم في القلوب قبل المكان. حيا الله هذه الوجوه الطيبة، رؤيتها تزيد الأفراح، نسماتها تداوي الجراح، وعبيرها فواح تنثره الرياح. من هنا، من قاعة المملكة، نزف أسمى وأجمل التبريكات بمناسبة زواج سعادة النقيب إبراهيم بالله الفايدي الذي أضحى حديث المساء. فنقول له ما قاله سيد الخلق صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، زرعت حروف النور بين شفاههم، فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. آيات من كتاب الله الحكيم نفتتح بها هذه الليلة المباركة مع القارئ الشيخ خالد شامي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ألا إنه التنزيل والذكر والهدى، فأكرم بتاليه وأعظم له الأجر. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، نجدد الترحيب بكم في ليلة يملأها الفرح والسرور، فمرحبا بكم ألوف. رجل بنى بعصاميته المجد حتى رام العلا، أصبح يشار إليه بالبنان، رجل الحكمة والمواقف، ضحى بالغالي والنفيس ليحظى أبناؤه بالعلم والمعرفة، ارتشفوا منه رضاب الحكمة وانطلقوا لا يلتفتون، قادهم ليكونوا رجالاً يواجهون صروف الحياة، لقنهم الصبر وزرع فيهم الوفاء وأفاض عليهم بالجود والعطاء، فها هو يقف على فرحة نجله إبراهيم. أترك له المكان ليفيض علينا من مشاعره وكلماته. راعي حفلنا الشيخ لافي بن عايد الفايدي، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أرحب بكم أعظم ترحيب، يا مرحبا يا مرحبا في كل من لبى دعوانا وشاركنا فرحتنا. والله ان التعبير عاجزين عن التعبير في هالوجهة الطيبة النيرة. يا مرحبا ترحيب تنترفع الراس، يا مرحبا ترحيب تنترفع الراس بضيوفنا وارحامنا والقبيلة، واللي حضر واللي حضر والله تاجا على الراس، اللي حضر والله تاجا على الراس. الله يقدرنا برد الجميلة، وصلاة ربي عد مهب نسناس على النبي الهادي للدليلة. وسلامتكم.
سالم وبيض الله وجهه. حفلنا الكريم الشعر ديوان العرب ومعدن حكمتها وكنز أدبها. الشعر لسان الزمان، والشعر والشعراء للكلام أمراء. شاعر كتب على صفحات الزمن، يقف معنا اليوم ليرحب في قصيدة ترحيبية، الشاعر عبد الهادي عواد الفايدي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء نرحب بالضيوف عند معازيب الضيوف، مرحبا مرحبا مليون في كل واحد فيكم. وشيء ثاني نبارك لإبراهيم ونقول لك كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أما القصيدة يقول، يقول: راتب اللي كل ما قامت صف أربعها اسرحت قدم الركايب مسرح الشيهاني، اسرحت لين وصلت غير الكازز معها، والمصور والقناه ولمت العرباني، يوم تركض تشعل الميدان وتولعها، عيد هي زورها محك فذرعاني، ضمر سرجوفها ومقوس مفرعها، امها حره شماليه وابوها عماني، تكسر افضل تيم واهل السبق تروعها، تنهى وجه الفرس وقفاي تسرحاني، بكر تنبل مال راعيها ما هو بايعها، ما تتل الا الرموز انطبت الميداني، ذيعها وبارس لها الفوز يا ذايعها، ونصها هداج تيم المحزم اللي ملياني، نصها مستقبل الضيفان ومودعها، للضيوف افنى الحشو وافنى عيال الضاني، الشكاله والكرم والمرجله جامعها، ابن عايد لا في حصان وابوه حصاني، عيل من بيبان بيته للكرم شرعها، مدهل الضيفان والشيخان والشجعاني، انفزع لك فزعته يا قل من يفزعها، انفزع لك فزعته يا قل من يفزعها، بان فعله ورجحت به كفت الميزاني، والعباد اللي مصايب وقتها توجعها، دايما يفزع لهم بالموقف الانساني، صيرمي ينطح القالات ويسنعها، راس من روس العرب في ربعنا الجهناني، اشهد انه شيخ قوم وشيخته منبعها، من فعل كفه ومن عايد ومن حمداني، وجدها اللي سيرته بين العرب نسمعها، سيفنا البراق يوم مصادم القوماني، والله اني غير اقول ونعمه وزعها في الحاكم يا بني مسفر ذخر جداني، والله اني غير اقول ونعمه وزعها في الحاكم يا بني مسفر ذخر جداني، وقفتي واجب علي والغلا دافعها، جيت ارحب واثني الترحيب عند اخواني، مرحبا ترحيب يطرب لها سامعها، مرحبا مليون مثل المسك والريحاني، مرحبا وضيوفنا في قلوبنا موقعها، بالبعيد وبالقريب وبالصديق العاني، ويا ابراهيم بالله في حفلتك مروعها، وانت والله يا بالله في خيرة الفرساني، والكرام تناسب كرام العرب واشجعها، ونعم والله فالعطافية وفالسلماني، لابتم مثل النجوم المرزبة مطلعها، يكرمون ضيوفهم ويزبنون الجاني، والبلاغة والفصاحة والشعر مرجعها، فالعرب وسليم معظمهم فصيح لساني، عزوة تاريخها وامجادها ترفعها، مثل ما ترفع سقوف البيت بالعمداني، ولا نغط حقوق خلق الله ولا نهزعها، القبائل وافية ما في العرب نقصاني، والسيادة والشرف على الصبر شارعها، سلعة ما تنشر وتباع بالمجاني، الرجال الغانمة فيها الثمن تدفعها، سوقها في الجود والإقدام والإيماني، ويالله أنك تنصر أهل الطيب وتمتعها، بالعفو والعافية والرزق يا رحماني، ونوقفنا نعاهد آل سعود ونبايعها، والولى لله ثم للملك سلماني، والوطن في قلوبنا عنها العدن اردعها، ما فكر في اليهود ولا مجوس إيراني، وسلمتكم. بيض الله وجهك يا عبد الهادي، تموت المراجل عند غيرك وتحيا فيك، وتبقى المراجل ميزتك وانت راعيها. حفلنا الكريم لازلنا في أفياء الشعر،
يعطينا من نبع عطائه وصدق مشاعره. الشاعر محمد وصل المرواني الجهني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميع، اللهم بارك لهما وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. قبل المشاركة أبيات في معزبنا الشيخ لافي الفايدي ويستاهل، يقول: على طليق الوجه ومكرم الضيف، راع العلوم اللي لها قابلية، على طليق الوجه ومكرم الضيف، راع العلوم اللي لها قابلية، ظرفت قيفان الشعر بالمضاريف، تحمل بطيتها سلام وتحية، وغلفتها بالورد والمسك تغليف، من فوقها اسمي والحروف بجدية تقبل الشيخ، أنا ما يحسب التكاليف، أبو الكرم وأبو الكفوف الندية، الشيخ لافي له كبار المعاريف على القبيلة كلها والسمية، الشيخ لافي له كبار المعاريف على القبيلة كلها والسمية، اسما علم معروف من دون تعريف، معرفة فعله مع أهل الحمية والمجد، له قمة سنام ومشاريف، ولافي عليها فوق يا حي حيه، راسه خذ النوماس والمرج لك كيف، من هاي تقهوى كل صبح وعشية، والردن اركب العزايم مناكيف، عزايم الصوب المراجل مدية، والمجد له قمة سنام ومشاريف، ولافي عليها فوق يا حي حيه، راسه خذ النوماس والمرج لك كيف، من هاي تقهوى كل صبح وعشية، ومن المراجل جامعا كل تصنيف، طناخة وشيخة وطيب وحمية وشيمة وخلق وخلق، والدين تشريف ودب وطيب سلوم، والنار حية، وانا على بدح بيوتي ملهيف، ولا مدحته ما هي بعنصرية، من باب مدح الكفور على المواقيف، واجب على شعار كل السمية. المشاركة: لا إله إلا الله الواحد المحيي المميت، العظيم الباسط الرافع الفرد الصمد، باسط الخلق على طيب ثرى قبله وبيت، ورافع عرشه بسابع سماه بلا عمد، جل شانك وانت ربي وبهداك اهتديت، أعبدك وحدك ولا شركت بعبادتك أحد، يالله أسألك التقى لا سألت ولا دعيت، والسلامة بالفكر والعقيدة والجسد، وفيك أعوذ من الفتن بالحياة وبالمميت، وفتنة القبر وعذابه وظلمة الأحد، بعد ذكر الواحد اللي على ذكره بديت، يا صلاة الله على المصطفى، وما بعد الشعر للشعر مرقاب، وانا بمرقابه رقيت، للشعر مرقاب وانا بمرقابه رقيت، وللقصيدة الجزل مثل الوكيل المعتمد، في زمان صاير الشعب كله كمبليت، اشعرا ما فيهم اللي ما غنى ولا قصد، وكل ما قررت تركه وعزمت ونويت، جاتني دعوة سنافي ولا عنها مصد، مثل دعوتنا من هاي يجملك عذر إذا فضيت، ودعوتنا ما كنا هلا على رقبتك عهد، مثل دعوة لافي لأني الحفلة دعيت، ما لا هلا سم وامر وتبشر بالسعد، ومن هذاك اليوم وانا لرقت ولهتنيت، لاسبوع كامل من الاحد لين الاحد، لد لهم الليل والناس راقت للمبيت، اتحالى اتحالى خلوت القفر عن ضوض البلد، في رجلي قافيتها لعدة بيت بيت، مع صداها راعي الذايقة قام وقعد، كنها من سلالة اللي على ميراد هيت، والردوهن والدليلة على المنهى الورد، ما يجملني سواها اليمني عنيت، في مقام الشيخ لافي اللي جت بالوعد، وجيتها هني
وبارك وسلم يوم جيت والكفو نقف معه بالعتاد وبالعتد ولافي من اللي لهم هيبة وسمعة وصيت ابن عم مجمل ومحزم ودرع وسند في سنم المجد للصرح وشداد ومبيت ومدهلا تقصر مدونه قراني سلهدد ما تعلم رقب العز في خذني وجيت إلا في فعل مجمل وعزم ما برد والمراجل دربها كايدة وانت استميت باسمها لو باسمها ما تسموا كل أحد طلتها يا ابو ابراهيم في طلتها يا ابو ابراهيم في عزم خذيت جلها واثنيت في دربها عزم جهد وانت يا ابراهيم في ضفه وعزه ربيت مثل ما قالوا هذا الشبل من ذاك الاسد لك مع اهل الطيب منصب وبالعز اعتليت والمناصب تنحني لك ولجلك تستعد ولا غرابه وانت من روس قوم اللي اعتزيت فعلهم طايل ونوماسهم ما ينجحد نس الفايد فايد العز فايد الجاه والحظ البخيت والمقام اللي على هامة العليا صعد لابتا تدعي جموع الاعداء ترجع شتيت وسط صحة الوغى لحتم الرمي وركد من جهينه مجد باسمي واسمي لاستميت والمفاخر في جهينه مدد ما هي عدد حاجة وحدها لعديتها فيها اكتفيت ما لنا فيها منافس لا قبل ولا بعد صحبة اللي حارب الشرك والجهل المقيت ونصرته في فتح مكة وبحنين وبحد شطر بيت يسد بالمدح عن 20 بيت إن الرسول الله بنا اعتز وشاد وشهد الرسول الله بنا اعتز وشاد وشهد والسلام عليكم ورحمة الله. ضيوفنا الكرام، رمز من رموز الشعر في قبيلته، اعتلى منابر الشعر ليفيض عطاؤه شعرا وتميزا، شاعر قبيلة العطاطيف الشاعر عبد الكريم حامد العطاف السلمي، فليتفضل مشكور. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يا ملكنا ما تثنين الظروف، اقدموا فالحرب مصدر عزنا، نهلك العدوان والعالم تشوف والعدة زلزالهم ما هزنا. صفقوا للملك. مساكم الله بالخير جميعا، باسم قبيلة العطاطيف وباسم قبائل سليم عامة، نبارك للشيخ لافي الفايدي الجهني زواج ابنه النقيب إبراهيم، ونسأل الله لهم التوفيق والسداد في الدنيا والآخرة. بالنسبة للقصيدة، هي أبيات من اللهجة العامية يتخللها بعض الأبيات باللغة الفصحى، أرجو أن تكون على قد المقام. ألا يا الله يا رب العبادي، عليك المتكل والاعتماد، تبين لي دروب الخير كله وتهديني لها يا خير هادي، بعدها يا هجوسي حضري لي من الماروث عينه والفوادي، على منبر يشرف كل شاعر محفل في حضوره غير عادي، يا من جيت حفل الشيخ لافي ولافي بالكرم والطيب سادي، اليا من جيت حفل الشيخ لافي ولافي بالوفا والطيب سادي، كريم بالكرم تندى يمينه بجود الله عليه اعطى، وجادي الربعه مثل هماله السحايب وعنهم كانها الضلع الوتادي، جهينه ذروه المجد المسمى كما بيرق على المشرف بادي، جهينه ذروه المجد المسمى كما بيرق على المشراف بادي، تقلد والوسام بكل فخرا
بهم عتق السجين من القيادي، هم الخبر الأكيد ومبتداه، وسيفا شهروه من الغمادي. فسل عن بدر والغزوات تترى، وهيقعة الحداد من الحداد، فعند جهينة الخبر اليقين بسيف أو بمكتسب الأيادي. فسل عن بدر والغزوات تترى، وهيقعة الحداد من الحداد، فعند جهينة الخبر اليقين بسيف أو بمكتسب الأيادي. فقد شهدوا جهينة يوم بدرا جهادا بالنفوس وبالعتاد، ونحن من سلالة قيس، نحن سليم العز والمجد السيادي. ما عليكم زين. ونحن من سلالة قيس، نحن سليم العز والمجد السيادي. سليم سيرة قد عطروها، تفوح بعنبر وتفوح كادي، بتاريخ كنور قد تجلى، ينير الأرض من قمم الشداد. بيوم الفتح ألفا من سليم ملبين بحي على الجهاد. سليم أهل الشجاعة والحمية، اليوم صاح يا سليم المنادي. سليم القن والقانون وصله، سليم أهل المذاهب والمبادي. والانجار الزمن واشتد باسه، بديره واحتمى قد حز نادي، فعند جهينة الخبر اليقين، وحنا عندنا علم الوكادي. والسلام عليكم. سالم والله يا عبد الكريم، الله يعطيك العافية على هذه القصيدة الجزلة، جمعت بين النظم وجمعت بين الفصحى، والله يعطيك العافية ويبيض وجهك. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، طريحة الشعر واسعة وخيال الشاعر خصب، ميزتان يبحر فيهما شاعرنا عطل العتيبي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علي الحرام، علي الحرام اللي وانا فايدي ملام، علشان شيخ شرفه حفله اخوانه، الا يا عظيم الشان يا خالق العلام، تزيده من الخيرات من فضل سبحانه. اخوانك يا لافي محزم اللي بدون حزام، خصوص اللي من شاف الديان ديانه، دليل المحبة للمعازيم للعزام، وهذه إلهية من أجله ومن شانه. مساكم الله بالخير. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى على نعمة الأمن والأمان في ظل حكومتنا الرشيدة حفظها الله. ثانيا نشكر معزبنا هذه الليلة على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، وهذه ليس غريبة عليه ولا على أخوانه. ثالثاً نهنيه بهذا الحضور المشرف الذي ما جو من فراغ، إنما جو من محبة للشيخ لافي وإخوانه، وهذا ليس غريبة عليه، وانت شايف أنه مبادر الرأي الثاني. ثالثاً نقول الفارس هذه الليلة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. أما المشاركة، حنا دعينا عن طلق الحجاجين، الحاتمي راع الحجاج الطليقي، مكثر الترحيب بالعسر والليل والمدح في غيره حشا ما يليقي. لا في اليمن صار وجهز من شين، لا في اليمن صار وجهز من شين، يشيل حمل اللي عجز ما يشيلي، كساب قولة نعم بول وذا الحين، ولا قيل فيها الا الكلام الحقيقي، والنعم من حظك ولك يحمر العين،
ولك مزايا كبر هضبة طويقي لحظ وافر في طموع المساجين يعطف عليهم كنهلهم شقيقي يا ما دفع مالا ويا ما قضى دين ورأيها لا من خاطر ما يضيقي أخوانك اللي من سلالة سلاطين من قامت الهيجة وشب الحريقي من راس عايد بقر الموازين من راس عايد به تقر الموازين عساف الجنة سعيد عتيقي سلام يحضر الوفا عند وافين أهل المقام اللي يمقاهم عسيبي فوايدة في نصرة الحق والدين ميزانهم في الكون وزن ثقيلي ومبروك يا لافي ومبروك يا لافي ومبروك يا إبراهيم جبنا وجينا مهنين وبينك وبين الطيب عهد وثيقي واختام هلكم تهنئة بين قوسين يوم الدلال الثور والطيب سيقي والسلام عليكم. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، علم وشاعر من أعلام قبيلة مطير يشاركنا بصدق المشاعر وبوح الكلمات الشاعر محمد ديبان المطيري، فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير الكلام أبركه، دعوة النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبه، نرددها لأخينا إبراهيم ونقول بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. نسأل الله عز وجل أن يرزقه الذرية الصالحة وأن يوفقه لسعادة الدارين. يا الله يلي فيض جوده بلا حد، يا الله يلي فيض جوده بلا حد، جودنا حدود المعرفة ما تحده، تفنى عمر اللي يعدون والعد ولا يحدد شيء من جوده، مده الأرض شابت والحياة عنها شد وقامت تصالي هالدور المصدة، الأرض شابت والحياة عنها صد وقامت والحياة عنها شد وقامت تصالي هالدور المصدة. يا الله من مزن اليمن نهر عد تلفتت للغرب عين توده وشافت رباب المزن الأبيض والأسود غطى شعاع الشمس وتقاه سده وبشر به اللي عنه شوي وابعد وصارت مصالح العرب مستعده ودلا ثعولنا كأنها الثلج وبرد ما ينعرف وش ماطره من برده يا صل ثلاث أشبار في القاع وازود ويدين ويزين وجه العبلة المجرهدة سلام من أحلى منه ولذ وزيد ينصها للطلات وأهل الأشدة أهل المقام اللي له العز يشهد بفعول من تاريخها تستمده أهل المقام اللي له العز يشهد بفعول من تاريخها تستمده اجهينا اللي فلقى ما تردد مطوعت روس العدى المستبدة اجهينا اللي فلقى ما تردد مطوعت روس العدى المستبدة قصيرهم يا من الميل والضد يوم العرب ما بين حوفه ورده يا جاهل اقرف التواريخ وانشد تلقى اليقين وكل طيب يعده مجادها مع كل جيل تجدد ترقى مثل حر شهر من مهده امجادها مع كل جيل تجدد ترقى مثل حر شهر من مهده والليلة كما العيد واسعد الليلة كما العيد واسعد ليلة تجمع الغرى والمودة في واجب اللي بالشكاله مجود
في واجب اللي بالشكاله مجود خاله وابوه مجودينه وجده عن واجب ابراهيم والله ما صد ما صد لو جاني من الوقت ضده عن واجب ابراهيم والله ما صد ما صد لو جاني من الوقت ضده حر كما وصف الحسام المهند اللي اليوم انضقت يبريك حده ما جات هالطلات درب مهد الا كسبها باجتهاده وجده ما جات هالطلات درب مهد الا كسبها باجتهاده وجده يا نسل من يزهى الفخر والقصايد كن القصايد يا نسل من يزهى الفخر والقصايد كن الفخر يمناه يده بيده علاقة كأنها أب عن جد كأنه صديق له وهذاك قده يلي تسوق الكيف له بد له بد بده على شرابة الكيف بده يستاهل الفنجال الأول اليامد اللي يستاهل الفنجال الأول اليامد من تضرب الأمثال في طيب مده لا في إحصان الجود وإن قيل أنا أشهد أنا أشهد إن كلمة كفو ما تسده لا في إحصان الجود وإن قيل أنا أشهد أنا أشهد إن كلمة كفو ما تسده فعله ينومس ربع هلاد فايد وينومس جهينه ما هو بس بده إن بركت بالحمل زمل الشدايد نفسه تشيل الكايدة مستعدة يا معرب الجدين يا معرب الجدين يا طيب العد ناسبت من يحفظ مع الناس عده قبيلة ترقى السنادي وتصعد ما هي على درب الفخر مستجدة سليم سليم مجد الأمس واليوم والغد تاطى على خشم المعادي وخده توارثوا طيب الرجال الأماجد أهل الكرم يوم الشقا والمكدة يا نور شعر ويجمل الشعر غرد في ليلة مبشر بها الغيم جده لا بد عقب الضيق تفرج ولا بد تسقى ديار الخير لو بعد لو بعد مده لا بد عقب الضيق تفرج ولا بد تسقى ديار الخير ولو بعد مده وتسلمون جميعا. بيض الله وجهك يا محمد وفالك الطيب والعود الازرق الله يبيض وجهك. حفلنا الكريم ضيوفنا الكرام مرحبا بكم نجددها ولا زلنا في أفياء الشعر يسقينا من نبع عطائه وصدق مشاعره الشاعر محمد صالح الجهني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاً أهني إبراهيم وأبوه وإخوانه وجماعته وأتمنى له السعادة في الدارين الدنيا والآخرة وتسمحوا لي في شيلة أربع أبيات قبل القصيدة. البداية باسم من يحيى لها شيم البايد العظيم المعتلي فوق العلا سبحانه يا الله انصرنا تحت تدبير حكم القايد حجمنا سلمان حامي للوطن واركانه ويا الله الهمنا الصحيح اللي بدرب السايد الصحيح اللي ترجح كفته ميزانه داعي يا داعي لي يا جانب علم النايد نتعب ركاب الغلا والطيب
شان كيف ودع وطرفها لا في ابن عايد الكريم اللي مشرع للكرم بباله والله إن الشعر لا ناقص وله زايد غير فعل الفايد يزيد في قفاله يا حجام الطيب يا الطيب فعلك كايد يا مراسيمه ويا رمزه ويا عنوانه لا غربه والكرم ما هو طريق محايد نهج جدانه وابوه وعزوته واخوانه من سلاي الفايد ونعم بربعي فايد محزمي يوم المحازم بل في شق مليانه دون قصر بالرجال اللي لهم عوايد كل طيب له مكان وحافظ مكانه واسلموا من غير تقديم ومن غير تأخير ومن غير تقديم ومن غير لا اشرح محتوى نص الابيات يالله يلي تغسل الارض بالدم وتعيضها عقب السنين المحيلات تنصر وطننا يا ولي المقاسيم في حكم سلمان الحزم والبطولات ويالله تهدينا الطيب المفاهيم اللي كتبنا الشعر والشعر حزات احيان نجبرها على غير تصميم واحيان تاتي مثل بنيه البنايات فرائد فيهم بلاغه وتعليم يستنطقن بالطيب صمته العبارات حكمتن من منتا الصدر تحكيم ونصيتهم بيتن ركونه ذريات بيت بنى اساسه ربيع المصاريم عايد عسل في جنة الخلد وقفات عايد عسل في جنة الخلد وقفات اسمه مخلد مع ضيوف ومع عزيم يوم السنين الضاميات المجيعات بيت الكرم دلت عليها المراسيم واللي عقب لك كريمين ما مات وهذا معقب للحرارة الصواريم اللي لهم في ساحة الجود رايات عمهم بالطيب والطيب تعميم واذكر الكساب الثناء والجمالات لا في ابن عايد علي الملازيم ضلعنا نعده من جباله السروات ضلع اللزوم اللي ذلي عن الضيم لهبت رياح الظروف القويات أقولها واصدع بها دون توهيم وابدي بها روس الجبال المنيفات من وين ياتيك الردى يا ابراهيم وابوك حلال الامور الصعيبات كم فك معسر في سجونه المظليم وكم فرج المحتاج في ظرف لحظات ولاهي غريبه من خيار الكريم من عزوه جهينه ازحول الكرامات وخوالها اليوم كسبه وخوالها اللي ينطحونه على خصيم عزوة بني واذكر هنا للعرادات أهل الكرم والجود وأهل الوزيم وأهل الفعول النادرات الأصيلات ومن ما يزيد الطيب طيب وتكريم ناس برج جيل تشيل الثقيلات سليم ابن منصور والنعم بسليم أهل الحسب وأهل النسب والمروات من غير نقص بطيبين التعليم اللي لهم بالطيب سلم وعلاقات حق علينا ما على الحق تعتيم للي حضر ليل الفرح والمسرات يا مرحبا ترحيب من بعد تسليم ترحيب يصرف مثل صرف الجنيهات شامل بطيبه مثل عفو شامل مثل عفو سعابه
بن غنيم اللي يشمل كل الديارة العذيات وقبل أختم المعنى مسك الخواتيم والورد والياسمين وأجمل تحيات صلوا على اللي له مكانها وتعظيم صلاة ما يجزاها بعشرة صلوات وسلم. حفلنا الكريم، ضيوفنا الكرام، لمسة وفاء من راعي حفلنا الشيخ لافل الفائدي يقدمها للمشاركين في هذه الأمسية الرائعة، ولسان حاله يقول: لو كنت أعلم فوق الشكر منزلة أوفى من الشكر عند الله في الثمن، أخلصتها لك من قلبي مهذبة حذوا على مثل ما أوليت من حسني. لحظة التكريم للمشاركين في هذه الأمسية، الشاعر عبد الهادي عواد الفائدي، هدية تذكارية من الشيخ لافي عبارة عن سيف. الشاعر محمد وصل المرواني، هدية عبارة عن سيف. الشاعر عبد الكريم حامد العطافي، شيخ ملزوم لبي دعوته وانضم حروف الشعر نظم يحيى. الشاعر عطا الله العتيبي، احب حفلة لابته في ضيوف الشيخ لا في ولا في وجه. هدية الشاعر محمد هديبان المطيري، يرفع راية الفخر وبكل احترام في زفاف ابنك عسى افراحكم في كل عام، شبل من ذاك الاسد بالشجاعه والمسير. الشاعر محمد صالح الجهني، هدية مقدمة للشاعر وشادي جهينة عبد العزيز مطيران الفايدي. فايدي وخر وراح بحفل الفايدي، محفل ابراهيم دافي ويانا والعشير جيت راح. هدية للشاعر دخيل الله سلمان السميري الجهني، الآن الهدايا المقدمة للشيخ لافي الفايدي. يتفضل أنساب الشيخ. أول هدية عبارة عن سيف ودرع تذكاري مقدمة من أنسابكم بني سليم لوالد العريس الشيخ لافي عايد الفايدي، يقدمها نيابة عنهم الشيخ عبد الله راشد العطاف السلمي. الهدية مقدمة أيضا سيف درع تذكاري مقدم من أنسابكم بني سليم لفارس هذه الليلة النقيب إبراهيم لافي الفايدي، يقدمها نيابة عنهم الشيخ عبد الله راشد العطافي. الجمهور والسامعين بكل حال.
أيضا هدية مقدمة من ركن مطير العمدة عواض عوض العضيلة إلى الشيخ لاف الفايدي. ايضا هدية مقدمة من الشيخ لاف الذيابي الى الشيخ لاف الفايدي. هدية مقدمة من الشيخ لاف الذيابي الى الشيخ لاف الفايدي. ايضا هدية مقدمة من الدكتور حمزة الزبيدي وابنائه عبارة عن سيف للشيخ لاف الفايدي. ايضا يقدم الدكتور حمزة لفارس هذه الليلة سيف مقدمة من الدكتور حمزة الزبيدي. حفلنا الكريم ضيوفنا الكرام للشاعر محمد صالح قصيدة إهداء للواء عبد العزيز محمود الجهني وذلك لمواقفه الطيبة والمشرفة ويستاهل اللواء، فليتفضل الشاعر محمد صالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشهد الله علي أن عبد العزيز محمود له جمايل علي وعلى أهل أملج كلهم وعلى الطيبين سواء كان عسكري أول ولا لا. الشعر ما يكتب على غير معناه ولا يستوي في شخص ما يستوي له، وأنا كتبت الشعر باللي تمناه، لا جات صكات الحمولة الثقيلة، وأنا كتبت الشعر باللي تمناه، لا جات صكات الحمولة الثقيلة، والنعم مثله أبو سعود قال لي يا حان طرياك كلمة نعم في حق مثله قليلة، مليون نعم بحق مثله وشرواه اللي بوقت الضيق يرخص حصيله، يقدم على الجزلات من طيب مجناه مثل الأصيل اللي يقوده الأصيله، واللي يتغالى وبث من زاد مشراه غايه الراع الطيب ما هي وسيله، واللي يبى يصعد الرجم تعلاه يشرف الفعل الطيب راسه الطويلة، واللي بدأ رجم المعاني من أقصاه هذا الذي بالجود ما فيه حيلة، حط المكارب كلها وسط يمناه، والاستقامة والورع والفضيلة، ودماث الأخلاق تسكن محياه، وعرف العرب واسم الصفات الجميلة، يعني عمل للآخر مثل دنياه جزيل ويحب الأمور الجزيلة، رعى الجمال يا عسى الله يرعاه ويوفقه ما دامنا ندعي له، ولا الذي باللازمه ما تنصاه خليه يروح وينتحي في سبيله، مثل ما قال اللي مجرب بدنياه برق مجنب عنك لا تستخيله. واسلم بيض الله وجهك. حفلنا الكريم ضيوفنا الكرام أسعد الله مساءكم بكل خير، وفي الختام فإن أجدنا وحزنا كل مأملكم فقد فتحنا لهذا الحفل أبوابا، وإن أسأنا فعذرا ليس نعرفكم إلا كراما وإخوانا وأحبابا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وألف مبروك لأخي وحبيبي إبراهيم الفايد.